العين على الجنوب. مبروك لكم، انتم مازلتوا جدد، مرحبا بكم في المهرجان الدولي للفيلم العربي في قابس. ان شاء الله كل عام هكا انتم معنا. احنا فرحانين اللي فما منابر الكترونية اكثر باش نعرفوا منها الاخبار، باش نحكيو فيها، باش نطرحوا فيها القضايا. ان شاء الله يعجبكم المهرجان، ان شاء الله تشوفوا افلام وتحكيوا على الافلام في الجريدة الالكترونية نتاعكم. كل عام انتم حيين.